عندكم الله يتنصب عليكم في هذا البلان هذا، عافاكم ردوا البال من هذا البلان خطير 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 جدا، ضروري تعرفوه. السلام عليكم، يا معكم سيمون. كان غادي تنصب عليا في واحد البلان خطير خطير بزاف، بغيتكم حتى نتوما تعرفوه وتبارطاجيوه بين صحابكم كاع الناس اللي كتعرفوا، سواء في فرنسا ولا في لوروب كامله. جو بونس راه كاين هذا البلان حتى في لوروب كامله. دونك البلان ما فيه هو انه الناس شي وحدين كيتربصوا بالناس اللي كيقلبوا على الخدمه، كيتربصوا بهم في المواقع ديال الانترنت ديال بول امبلوا ديال ابيك اتسيتيرا، كيعطوهم واحد الوصيص ديال الامل، كيقولوا لهم اجوا تخدموا عندنا في واحد الخدمه اللي ماشي ليغال. انا نشرح لكم كيفاش. ديرنييرمون صيفط لي واحد خونا واحد ليمايل كوم كوا، غادي نوريكم ليمايل، غادي نوريكم كلشي اون ديتاي. كوم كوا شفت البروفيل ديالك في بول امبلوا وراه انتريسي بالبروفيل ديالك، غادي نبروبوزي عليك واحد الخدمه شنو هي كنجمع الفليسات ديال الكرا من عند عباد الله، بويسكو هو ما يقدرش يدير هاد الخدمه هادي حيتاش خدام في بروكسل ولا في شي قنت اخر. المهم ما كاينش هو في لا فرنسا وعنده بزاف ديال لي لوكو، خصني نجمع ليه الفلوس ياك. المشكل هو في الطريقه ديال تجميع الفلوس ديال تخلص الكرا. هادشي كامل غادي نكتشفوه دابا، غادي نلوحكم دابا نيشان الايميل، غادي نشرح لكم البلان كيفاش داير بلا ما نطولوا الهضره. اوكي يا الدراري، حنا دابا قدام الايميل اللي صيفط ليا. هذا هو الايميل، خديت لكم كابتشور ديكرون. خونا سميتو بليز فريدريك غارسيا، بيان سور غادي ما غاديش تكون السميه ديالو الحقيقيه. الايميل اللي انتيتولي كوم جوب ا دوميسيل، يعني هاد الخدمه هادي غادي ديرها من الدار. بونجور، ابخي دي زيتود دو بروفيل سور بول امبلوا. بول امبلوا هو واحد السيت ديال سيت انترنت اللي كيمشيو ليه الناس باش يقلبوا على الخدمه. ياك كتحط البروفيل ديالك في هذا السيت هذا والناس كيقلبوا عليك على حسب البوزوان ديالهم. كملوا. Je me permets de vous contacter. Je suis à la recherche d'une personne sérieuse, dynamique, rigoureuse, organisée pour un job à temps partiel. يعني قال لي انا كونتاكتيك، يعني صيفط لك ميساج حيتاش كنقلب على واحد الانسان اللي سيريو، اللي جاد وديناميك، خدام مزيان وباغي يخدم، فهمتي؟ يعني نشيط وباغي يخدم في واحد الخدمه اللي ا طون بارسيال، يعني ما غاديش ماشي طون كومبلي، يعني تاخذك واحد الوقيته في السيمانه. اوكي. Cette personne s'occupera de la réception. هنا كيشرح ليا يعني الخدمه كيفاش دايره. هذا السيد هذا علاش كيهضر، اللي باغي هويا غادي ياخذ الكرا وغادي يجيري ليه. Ceci n'est pas un boulot en tant que tel. شوف هاد الفراز هادي راه مهمه بزاف. C'est juste un petit job à temps partiel qui peut faire office de complément de revenu. قال لك هاد الخدمه هادي راه ماشي خدمه زعما اللي غادي تعتمد عليها غير بوحدها، هذه خدمه اللي ممكن ديرها مع الخدمه ديالك الرئيسيه. يعني واخا انت درتي داير خدمه، مثلا عندك شي جوب ايتوديون، ولا عندك خدمه كاع انجينيور، ولا عندك خدمه في تكنيسيان ولا في الشركه ديالك، تقدر دير هذه الخدمه هذه حتى هي وتزيد لك واحد 1200 اورو في الشهر. علاش قال هاد الهضره هذه؟ قال هاد الهضره باش ما يفيزيش غير على الناس اللي كيقلبوا مازال على خدمه، يوسع الفئه المستهدفه حتى الناس اللي ديجا خدامين وباغيين يزيدوا في الريفوني ديالهم، في الصالير ديالهم. الجوب سera déclaré ou non à votre convenance en fonction de votre situation. يعني الجوب قال لك راه نقدر نديكلاريوه ونقدر ما نديكلاريوهش. وديجا هنايا كاين مشكل الا ما ديكلاريتيش الانتخابات، يعني فاش كيقول لك نقدر نديكلاريه نقدر ما نديكلاريش، يعني راه ما غاديش تديكلاري. Ce poste peut déboucher sur un CDI ou un CDD en fonction de votre efficacité, de votre fiabilité. قال لك زعما نقدروا ناخذوك en CDI ou en CDD على حساب نتايا والخدمه ديالك. لو بروفيل سويتي، شوفوا لو بروفيل سويتي. vous êtes compétent, dynamique, rigoureux, organisé. يعني ما كيفيزيش واش باك بلس 1 باك بلس 2 باك بلس 3 اتسيتيرا، كيفيزي غير واحد البنادم اللي باغي يخدم. وشكون اللي ما باغيش يخدم في بول امبلوا؟ كاع اللي مسجل في بول امبلوا كيقلب على خدمه. يعني هذه ماشي زعما شي كونديسيون لا صعيبه تلقاها في عباد الله. يعني نتايا الفئه المستهدفه ديالك هي كلشي بنادم، هي عامه الناس اللي كتقلب على خدمه. هذا هو لو بروميير ايميل اللي صيفط ليا هذا خونا هذا. بيان سور انت فاش كتشوف ايميل وانت باغي الفلوس غادي يعجبك الحال، سورتو انه ما كيضيعش لك بزاف ديال الوقت، ما فيش ايفور وربح. انا في الديبار كنت شفت شي فيديو ديال شي وحده دارت بحال هذا البلان هذا ديال لا جيستيون دي فري دو لوكاسيون ديال شي حد، عرفتي؟ اوروزمون بقيت عاقل عليه. هادشي قبل ما نجي المغرب بقيت عاقل على شي فيديو تفرج فيه داير بحالها. داكشي علاش انا درت، انا ما بغيتش نزرب، صيفط ليه ميساج قلت ليه واخا votre offre ça m'intéresse, je suis intéressé, je suis motivé, je suis prêt à faire un échange téléphonique comme ça
جو vous exprime mes motivations etc. مزيان هنا بحال لا هو شدات ليه السناره ديالو هو يصيفط لي واحد الميساج واحد ليمايل مقمح كاع لي ديتاي كاع المسائل باش ما تشدك نتايا حتى ذره تشك في هذاك الطرافاي. ليمايل الثاني هو هذا اللي غنوريكم دابا. J'accuse bonne réception de votre mail et je serai ravi de travailler avec vous. Je me présente, monsieur Frédéric Garcia, un particulier offrant des services immobiliers entre particuliers et aux entreprises. المهم هنا كيقدم لي راسو على انه واحد السيد اللي كيقدم يعني دي سيرفيس immobiliers يعني داكشي ديال البني وديال الكرا ايتترا. En ce qui concerne le job يعني الجوب اللي باغي انايا اللي à temps partiel بدا دابا l'argumentation temps partiel يعني ما غاديش يدي لك بزاف ديال الوقت. Vous avez donc la possibilité d'avoir un deuxième emploi une autre activité personnelle. Je vous détaille le travail à faire. Je suis propriétaire de 4 locaux à usage commercial en location à 1250, 1400, 1600, 1750. يعني قال لك هو عنده 4 ديال المحلات للكراء وكل واحد عطاني الكرا ديالو الشهري. ويدير لي واحد القوسين قال لي vous n'aurez aucunement besoin de vous déplacer sur l'île. يعني ما غاديش تحتاج انك تديبلاصا لليل باش دير هاد الطرافاي هذا. ريح في الدار بخير وعلى خير وانت مخلص 1200 كتصنع عباد الله تصيفط لك الكرا. ديجا فاش كتكون الحاجه زوينه بزاف وسهله بزاف عارف بلي راه كاين شي حاجه شي تخربيقه تما كاين. Comme je ne serai pas disponible pour la collecte des frais de location, j'ai décidé d'en faire un job rémunéré car je suis actuellement en inspection dans une de nos nouvelles filiales à Bruxelles. قال لك اودي انا باغي شي واحد يجمع لي هاد اللعيبات هادو الكرا هذا حيتاش انا ما غاديش نكون هنا نكون في بروكسل. Votre travail consistera à récupérer les fonds liés à la location des différents locaux pour effectuer des règlements financiers. Les frais de location sont régularisés par chèque bancaire pour laisser une preuve de paiement légal entre les deux parties en fonction de la date définie sur le contrat de bail. الناس اللي غادي يخلصوني غادي يصيفطوا ليا شيك باش يكون داكشي ريغولاريزي. يعني شوف غير كيفاش قال لك ودي هادشي غيكون فيه الشيك راه غير حيتاش باش يكون كلشي باين كلشي زعما بلي دات وبكلشي بالمسائل ديالو. راه واخا يدير لك فيرمون في لو كونط بانكير ديالك راه عندك البروف عندك كلشي بلا ما دير الشيك. علاش انت محتاج هاد الشيك هذا؟ ديجا القضيه فاش كيكون فيها الشيك عرف واش شي تخربيقه كاينه تما كاين. هذه هي الحاجه الثانيه فاش كتكون الحاجه trop parfaite pour être زعما ريال. والحاجه الثانيه هي انه فاش كيخدموا بالشيك الشيك راه فيه تخربيق. الناس اللي كارين هما اللي غيصيفطوا ليا انايا هذاك الشيء ولا كانوا يصيفطوه ليا انايا البريد يصيفطوه لك نيت نتايا ولا لشي واحد في لافامي ديالك. علاش ما عطيتيش هاد الخدمه هادي لشي واحد في لافامي ديالك؟ كاين بزاف ديال الحوايج كيكلوش في هاد المساله هادي. Une fois le chèque en votre possession vous allez procéder à son encaissement. هنا فاش كاين الخطر فاش كيوصلك الشيك كتمشي كتونكيسيه عند البنكه ديالك وانت ما عارفش الشيك ديال من. هاد الناس اش كيديروا كياخذوا شي شيك وانت كتمشي تونكيسيه. دوكو لا بنك كتشوف ان بروبليم في هذاك الشيك هذاك ولا بنك كتاخذ الوقت باش تلقى البروبليم. كتاخذ الوقت باش هذاك لونكيسمون هي تعطيك الفلوس ولكن في التريتمون ديال الشيك كتاخذ وقت. ابخي اش كتشوف بلي راه كاين مشكل كيعيطوا عليك كيقول لك اونكيسيتي هاد الشيك هذا. هاد الشيك ما عندوش زعما المسائل القانونيه ديالو. دوكو غادي ترجع لينا الفلوس لي اونكيسيتي. يعني هاد الناس هادو ايماجين كل واحد فهاد لي لويي هادو اللي داير 1250 1400 1600 1750 واحد 6000 اورو هنايا ولا 7000 اورو كتمشي كتونكيسيها الا اونكيسيتي غير شهر واحد خصك 7000 لا بنك وهذيك 7000 راه مشات خونا صيفطيها لخونا في لا بنك ديالو ولا ما عرفتش. Après vérification et encaissement, vous allez déduire votre rémunération, puis vous utiliserez le reste des fonds pour le règlement de mon architecte ou des fournisseurs en matériaux de construction. هاد الفلوس هادو كتونكيسي كتاخذ الفلوس ياك. قال لك السيد هذوك الفلوس ديال الكرا غادي تحيد منهم لا بارتي ديالك اللي هي 1200 والمباقي ماشي تصيفطوا ليه هو باش هو يخلي راسو انتاكت يخلي راسو بعيد على هذا الشيء هذا. ما غاديش تصيفط ليه هو يا الفلوس ولا شي حاجه. هاد الفلوس هادو قال لك غادي تخلص ليا بيهم لارشيتكت وغادي تخلص ليا بيهم شي ماتيريال ديال كونستركسيون. في نفس الوقت كتقضي ليه غرض في نفس الوقت هو شافر. Afin que tout se passe dans la légalité et la transparence, je vous ferai signer un engagement à laisser
qui fera office de pré-contrat en attendant la lecture et la signature d'un potentiel contrat pendant notre entretien, car vous devrez encore me montrer votre attachement à ce poste et me prouver que vous êtes une personne fiable. يعني قال لك اسيدي قبل ما نديروا هذا البلان هذا وقبل ما نمشيو تبدا الخدمه وهذاك الشيء خصك ندوز معايا واحد لونتروتيان ديجا باش توريني راك موتيفي وراك قادر انك دير هذه الخدمه هذه. يعني كيقول لك زعما كاع لي زيتاب ديال خدمه حقيقيه، ماشي زعما غير الخدمه سهله، خصك دوز معايا اونتروتيان باش توريني. الوغ كو هو راه ما كراهش ياخذك بالجرا، خصو يبين لك بلي راه هادشي راه سيريو، خصو يشوفك وخصو يعرف. Dans mon prochain mail, je vous ferai parvenir la lettre d'engagement à l'essai que vous devrez signer et me renvoyer. Vous veuillez donc renseigner le formulaire ci-dessous pour les décisions du dit engagement. Donc انايا قال لك اسيدي خصك تصيفط لي هاد اللعيبات هادو: le nom, le prénom, l'adresse, l'âge, numéro de téléphone et le nom de votre banque. علاش باغي النمره ديال ماشي النمره السميه ديال ما بنك؟ باش يعرف اش من بنك انايا خدام معاهم، حيتاش في لا بنك فاش كاين البلان كامل في لا بنك فاش غادي نونكيسي انايا لا ليتر ديالي. دونك هنايا ديجا انا عرفت واش القضيه ما فيهاش. سولت واحد الدري اللي يعني عنده تجربه في هذا الشيء هذا، قال لي هذا راه السقط خونا هذا راه باغي ينصب عليك راه باينه. وديجا انايا مشيت قلبت في انترنت ما لقيتش بزاف ديال البلانات، ولكن لقيت كيلكو روبورتاج على هذا البلان هذا. كما قلت لكم تفرج في شي وحده شي يوتيوبر اللي ما معروفاش بزاف وطرا لي هذا البلان، داكشي باش بقات ليا عالقه زعما في بالي. لو كان ماشي هذاك البلان ما كذبش عليكم، لو كان زعما قلت مع راسي بتات هادشي هو هذاك زعما ناضي كناضي، فهمتوني؟ يعني بنادم يرد البال من هاد البلانات هادو. وإلا كانت الحاجه ترو كما قلت بارفيت بور اتر ريال الا فوالا. هذا هو البلان اللي بغيت نقول لكم. نتمنى تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم شي واحد في فرنسا ولا كتعرفوا شي واحد في فرنسا ولا كنتو نتوما كتقلبوا على خدمه في فرنسا، ردوا البال من هذا البلان هذا، بارطاجيو مع الناس صحابكم، بارطاجيو مع لا فامي ديالكم، سي تري امبورطون. سورتو دابا مع الناس عارفين، مع هاد لي زاناركور هادو عارفين باللي شحال من واحد كيقلب على خدمه وشحال من واحد كيستغلوا هذيك النقطه ديال الياس ديال بنادم باش يلقى خدمه ويعطيه شي حاجه سهله بحالها. بيان سور بنادم غادي تلاح غادي تبلونجا على هاد لوفر هادي اللي كيدير هاد خونا هذا، ما غاديش يفكر جوج المرات. يعني غادي يقول لا اذا فكرت بزاف راه يقدر يعطيها لشي حد اخر. اوكي الدراري، كان هذا فيديو خفيف ظريف، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. بارطاجيو لايك سبسكرايب بيس. اي باي ذا واي ما تدواش في الديباردو اللي خارج هنايا، ما عرفتش شنو كيدير. anyway thanks for watching, see you next time.